وقل إلى العباد من الرجاء السلام عليك يا بنت صاحب الخلق العظيم والشاب العليم والآيات والذكر الحكيم. السلام عليك يا بنت صاحب المقام المحمود والحرم الممدود واللواء المشهود. السلام عليك يا بنت ملك دين الإسلام وصاحب الملك والمراء والحق والإحسان. السلام عليك يا بنت صفوة الأنبياء وعلى الأتقياء ومشهور الذكر في الأرض والسماء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت خير خلق الله وسيد خلقه وأول عدد قتل إيجاد أرضه وسماواته وآخر نبات بعد خلع الدنيا الذي روحه نسخة الأرض وصورته نسخة بالملك والملكوت وقلبه خزان